بالواعي. Et du France assure votre accompagnement. اي اف ام احلى راديو. عسلامة، اهلا وسهلا بكم. الحلقه الخامسه من لو اف ام سبيسيال راديو كونفوس معكم حتى الاربعه متاع العشيه. تجوا تتابعونا على اف ام تي في وتسمعونا بالطبيعه على اف ام. مرحبا بكم. حسن بالواعي يستنى تليفوناتكم على 31 380 ألف. الموعد الأسبوعي رونديفو كل جمعة باش نحكيو شوية على الدراسة في الخارج، نحكيو شوية على الدراسة الجامعية، على الباركور يونيفرسيتير، كيفاش تختار شعبة وما تندمش، كيفاش تبني هذا الكل. خلينا نعمل ان بتي رابيل. الأسابيع الفارطة حكينا لكم على الدراسة الجامعية، كيفاش تحضر دوسيك باش تمشي تقرأ. وقت الكورونا حكينا على المشروع الخاص على مستوى الدراسة الجامعية، حكينا أيضا عن التوجيه. واليوم نحكي على لي 3 بي، ماهوش البارتناريا بوبليك بريفي، اما نحكيو على البروجي بروفيسيونيل بيرسوناليزي، كيفاش تربط قرايتك بالمهنه، مش تقرا وكيما برشا من الشباب نتاعنا للاسف يقعدوا بطاله. اليوم كالعاده البلاتو منور. اليوم عملنا التناصف. الجمعه اللي فاتت كان بلاتو معايا كان السيدات، الجمعه هذه عملنا التناصف، زوز رجال وزوز سيدات. سعيد جدا وترافقنا اليوم مدام سليمه بن رمضان، وهي كوتش في ديفلوبمون بيرسونيل. عسلامة سليمة. اقرب لنا شوي الميكرو ساعة انت تسمعوا. مرحبا بيك. تحضر معنا عن ايديو فرانس. سعادة جدا. ترجع حذانا حلماني مسؤولة التوجيه والقبول. عسلامة. عسلامة حسين. مرحبا بيك. نحكيو بعد شوية على دور ايديو فرانس في هالتكوين المشروع هذيك، كيفاش نجمع تعاونكم. وكالعادة في الشيفر والانفو برشا معطيات هامة تستنى فيكم. اليوم سعداء جدا رافقنا خالد ممثلا عن المجتمع المدني، عن لي سوسيتي وعن لي اسوسياسيون. عسلامة خالد. عسلامة. مرحبا. باش تولي جنيور يقولوا احنا، جنيور بقدرة ربي. شنو الجمعية اللي تمثلها اليوم؟ يتروزوينيت. ايوه ريتو مصعبها اسمها. من بعد نتعرفوا عليها شنو تعمل. ويحضر معنا في اخر اياماته في تونس لانه بعد ايامات باش يسافر هو يكمل قرايته في فرنسا. اليوم نحكيو عليه قصه نجاح ضياء ابو علي. عسلامة ضياء. عسلامة حسن. سيدي نورتنا. بعد شويه تقول لنا شو الصعوبات اللي لقيتهم في ثنيتك، كيفاش حضرت الملف نتاعك، عملت بروجي بيرسونيل يونيفرسيتير ولا بروجي بيرسوناليزي بروفيسيونيل، وكيفاش تبعت هذا الكل. بالطبيعه الحوار باش يكون مفتوح للناس الكل. نذكركم كان عندكم اسئله كالعاده على باج لو اف ام ولا باج راديو اي اف ام. ومن بعد شويه نمشيو نسمعوا اراء الناس. احنا مشينا لديو فرانس الجمعه هذه وسالنا العباد برشا اسئله. من قبل هذه بربي خلينا نعمل بتي ديديكاس امنه مملوك من ديو فرانس اللي هي ورا برشا خدمه قاعدين تسمعوا فيها. اون لا فوا با، ما تحضرش معانا، ما تتكلمش معانا، اما فرصه زاده باش نسلموا عليها وعلى كيب كامله. مو ديما احنا في التلفزه في راديو نقولوا تلقى انيماتور هكا تدافيش، مي برشا عباد تخدم اي زاد حقهم باش نعطيهم حقهم ونسميهم. مثال كي مشينا لديو فرانس لقينا لي زيتيديون اللي حضروا في المستقبل نتاعهم، هاو نوعيه الاسئله اللي سالناهم. مثال خممت شنو الفورماسيون اللي باش تعملها، ولا تعدي طول القرايه، شنو عملت قبل ما تعمل لورينتاسيون، سالت على سوق الشغل والا ليه. برشا اسئله والاجابات هات نسمعوها بالطبيعه، وفي نفس الوقت نشوفوها كالعاده على اف ام تي في. C'est avec mes moyens ou à l'aide des autres. D'abord, je suis allée à l'école. J'étudie la formation professionnelle. Je fais la formation, c'est en cours. J'ai pas encore terminé la formation, mais quand j'aurai terminé la formation, j'irai me préparer avec mon propre projet, monter mon propre projet. Le domaine que j'ai choisi, c'était basé sur l'informatique de gestion. Je suis intéressée sur le monde des réseaux sociaux, par exemple, faire des sites web. C'est pour ça que j'ai choisi ça. نورمالمون يكون بروجي يعني اللي انا نحلم بيه نخمم بيه باش نكمل بيه حياتي، اللي هو البروجي الفان دي توتو نتاعي اللي هو الاكسبيرتيز ان شاء الله. وان شاء الله البوت نتاعي نوصل لها ان شاء الله. بالنسبه لي انا الكونتابيليتي يعني الشوا اللي انا حاجه نرتاح، اكثر حاجه نرتاح فيها ونحبها وغرام يعني لي انا اول حاجه. وثاني حاجه نحب عندي بوت اني نوصل لها، هذيك هي
ان شاء الله بقدرة ربي. لا بيان سور خممت على خاطر نتصور اي عبد باش يخمم بعد شنو باش يخدم. بيان سور خممت مانيش باش نغلط روحي وكل ونحط نعمل في الجنه ذراع الوغ مانيش باش نظلم روحي هكاكا. دونك شفت لي كاباسيتي نتاعي دو كوا شوي كابابل افون باش نعمل لورينتاسيون تاعي. حكيت مع عباد في الدومين هذاك، خديت دي سيت حاولت نجرب روحي فيهم، شفت اسكو شوي باسيوني، اسكو حاجه نتصور روحي معناها بعد نخدمها ونكون مرتاحه فرحانه بها ولا لا. نقرا فينا توا شي اون بروميير اني ليسونس اون انجينيوري دي سيستيم انفورماتيك، والحاجه اللي خلتني نختارها سكو حكيت مع برشا عباد وحسيت هكا فما كالغرام تعدي لي جونغ، حسيت فما حاجه كي متوش. وكي جربت هكا بديت نبروغرامي شويه سور دي سيت، حسيت فما ان ليان هكا يربطني بها الحكايه وحسيت لي انا باش نعطي حاجه معناها فيها. دونك جو مي سوي فونسي. Et du France assure votre accompagnement. احنا رجعنا لكم كالعاده في لو اف ام سبيسيال راديو كامبوس en partenariat مع استوديون وراديو وكامبوس فرانس تونيزي. مرحبا بك مدام سليمه برمضان. كنا نشوفوا مش اول مره كي مشينا قبل اليفتي ولا لي دو فرانس فما ملاحظه واحنا نحكيو على ان بروجي بروفيسيونيل بيرسوناليزي انه دو بلوس ان بلوس فما دي جون قاعد يصغار العمر نتاع لي جون اللي قاعدين يدقوا مثل باب اي دو فرانس بعد مع احلام نشوفوا يعني اللي باش يعمل الملف نتاعو باش يطلع يقرا في الخارج في فرنسا خاصه. علاش كيفاش نفسر هذا؟ سي بريز دو كونسيونس، وضعيه البلاد، لي بارون تحلت العينين اكثر، لاكسي للانفو اسهل. يظل ثم شويه من لاكسي على لانفورماسيون بيان ايفيدامون سا ايد، ووضعيه البلاد زادت تعاون. Je pense العباد يخافوا أكثر على مستقبلهم. Peut-être que les horizons ne sont pas clairs en ce moment, donc يتسالوا أكثر. Ils s'intéressent plus à leur avenir. Ça m'a plus de responsabilités. Les jeunes sont plus responsables de leur avenir. قبل كان plus ou moins leur avenir est tracé à l'avance. Les parents يعطيوهم مشروع حاضر باش حتى les parents ils sont un peu dans une crise. Tout le monde est un peu dans le flou. Donc, كل واحد ياخذ مسؤوليته. Le jeune aujourd'hui, je le sens plus responsable et aussi plus conscient. كما قلت انت واعي أكثر اللي هو مسؤول على la construction de son avenir professionnel. أحلام هاني اليوم في لي لوكو دي فرانس تلاحظوها الرمارك هذيا؟ Oui, bien sûr. فما des étudiants ou bien des élèves. أنا ساعات نقول اللي هما les élèves اللي يبداو ديجا باك يجيو فاهمين روحهم شنو يحبوا بالضبط. أنا يجيك من الأول فاهم روحه، فاهم يعرف شنو هو السبيسياليتي اللي يحب عليها وشنو هو لو بروجي بروفيسيونيل يحب عليه ولا الخدمة اللي يحب عليها. دوكو يبدا عارف روحه وين يحب يوصل. دونك هنا فما كونسيونس عند les jeunes. و en plus c'est une responsabilité. Même les parents هما يبداو حارسين باش صغارهم من الباك يبدا عارف روحه شنو هو لو ديبلوم اللي باش ياخذه وشنو يحب يخدم ابخي. جوستوم انا لاحظت الحكايه هذيا وقت اللي سوا زرناكم ولا وقت اللي عملنا الحلقه حتى في لي لوكوم تاع دي فرانس. لي بارون موجودين معني مازال صغير يعني ولا مازالت صغيره الطفله ولا ليتيديونت ولا ليليف مازال صغير ولا مازالت صغيره. دونك elle est déjà accompagnée par les parents. Oui, c'est ça. يجي معاه البارون مي كوميم زاد اللي معاه لو جون يبدا فاهم روحه زاد شنو يحب. دونك لو بارون ها ولدي ها شنو يحب يعمل وهو تو يفسر لكم باغ ديتاي. بارفوا يجي بارون يقول لك انا سي فري باش نعاونو باش يطلع البر، اما ولدي راه فاهم قرايته خير وولدي يعرف يفسر لك باغ اكزومبل ولدي ولا بنتي انا نقول ولدي يعرف يفسر لك شنو يحب يعمل بالضبط. دونك اون سبازون على هذايا كل انت تنجم تقدم معاها بخي. خلينا نفهموا احنا شنو هالمشروع هذايا اي سليمه. شنو المقصود هال 3 بي؟ انا ديما نسهل 3 بي. دونك بالعربي سي اون فو ترادوير سي المشروع المهني الشخصي. Donc le projet professionnel personnalisé c'est une démarche en fait. C'est une démarche تبداها ملي انت في الليسي، تبداش تخمم فيها كي توصل الباك نورمالمون. وكل خطوه تعملها في الليسي تعاونك باش تفهم روحك اكثر، باش تعاونك باش تكون شخصيتك، باش تبني شخصيتك. C'est une démarche تبدا تكتبها من انت في الليسي. دونك شنو هو ديمارش؟ تخمم شنو تحب تعمل بلوتار، الخدمه اللي تحب تخدمها. والغلطه اللي يعملوها بوكو دو جون يخموا في لي زيتود اللي باش يعملوهم، يقول لك انا باش نكمل ناخذ الباك باش نقرا كونتابيليتي. يباهي اسكو تعرف روحك اش تحب تعمل بعد؟ اسكو تعرف شخصيتك شنو وشنو لي فالور نتاعك وشنو الميسيون نتاعك، لا ميسيون دو في. Qu'est-ce que tu veux réaliser plus tard comme travail? Et c'est comme ça qu'on construit en fait un projet professionnel personnalisé. C'est en réfléchissant d'abord à qu'est-ce qu'on veut faire. شنو أنا نحب نعمل. Et donc c'est une démarche exigeante. تخليك أنت باغي تتسائل بينك وبين روحك
علاش اخترت السيكسيون هذيك وشنو هو لي ستاج اللي لازمني نعملهم وبوتيتر لازمني نعيش شويه في الفي اسوسياتيف بوتيتر الحاجات زاده لي لوازير لي باسيون نتاعي يعاونوني باش نفهم روحي شكون انا نوجههم من مرحله اولى مثال اذا انا ناوي نقرا في فرنسا نركز على اللغه مثال اذا ناوي نقرا في بلاد بالانجليزيه نعمل دي كور اون انجلي سيدي مثلا ولا اذا نحب مغروم بالاعلاميه ندخل في كلوب انفورماتيك يعني مرحله انطلاق بنايه هذا المشروع او كتابته هامه جدا تفرق في نجاحه في الاخر بيان سور هو قد ما واحد يبدا واعي وفهم روحه شكون قد ما لو شوا نتاعو يكون صحيح خد برشا عباد شي يصير يقول لك امي وبابا قالوا لي اقرا القرايه هذيك تو تنجح ما تعرفش انت ثما دي ديبوشي ولا لا ما تعرفش روحك كان انت مغروم بها القرايه هذيك والخدمه اللي تستنى فيك من بعد ولا لا ما تعرفش روحك اسكو عندك لي مويان باش انت باغ اكزومبل ما نعرفش باش تحل مشروع دونك هذا بكل لازمك تخمم فيه قبل. احنا باش نخرجوا في بعد نرجعوا نحكيو جوستومون على دور لي بارون قداش من واحد اليوم يعمل مشروع والا والديه يحضروا له المشروع هذا وخاصه عندنا زوز شباب هنا حاضرين في الاستوديو خالد وضياء خلينا نسالوهم وقتاش بداو يبنيو في المشروع هذا سورتو ضياء اللي يطلع ان شاء الله قريب لفرنسا يكمل القرايه نتاعو ونوضحوا لكم كيفاش ايدو فرانس تنجم تعاونكم زاده باش تبنيو المشروع المهني الشخصي فوتر بروجي بروفيسيونيل personnalisé هذا كل بعد البوب. عسلامة معكم أميمة عياري تسمعوني كل نهار السبت من نصف النهار للماضي ساعتين في ستار تايم. تسمعوا جديدي في برنامج ستار تايم مع أميمة العياري نحبكم برشا زازا. أنا نوال غشام اسمعوا جديدي ديما في ستار تايم على اي اف ام مع أميمة عياري. عسلامة أنا لبنى ستيري تسمعوا جديدي وأخباري على راديو اي اف ام مع أميمة عياري في ستار تايم. بوسة الناس الكل. اسمعوا جديدي على راديو اي اف ام برنامج ستار تايم مع أميمة العياري دلاجينو. ستار تايم نحكي فن ثقافة سينما تصريحات سكوبات وضيوف هذا الكل نهار السبت من نصف النهار للماضي ساعتين على اي اف ام احلى راديو. انتم تسمعوا في الو اي اف ام سبيسيال راديو كومبوس مع حسن بلواعي. اي فم احلى راديو رجعنا لكم في الو اف ام سبيسيال راديو كومبوس اللي بنحكيو على البروجي بروفيسيونيل بيرسوناليزي المشروع المهني الشخصي. ضيفتنا اليوم سليمه بن رمضان كوتش في الديفلوبمون بيرسونيل. مرحبا بك مدام. تحضر معنا ايضا عن ايديو فرانس احلام هاني. مرحبا. هو بعد شويه جايك لك انت نسالك كيفاش ايديو فرانس تنجم تعاون الطلبه نتاعنا ولي زيليف باش يبنيو هالمشروع هذا. منهم ضياء مثلا تعدى فيديو فرانس. سلامة سي ضياء. سلامة. دونك طالع قريب تكمل قرايتك ثلاثه الجايه. شنو هو الاختصاص؟ دونك الاختصاص نتاعي ماستر اشار سبلاي تشين ان شاء الله في الفيل بوردو. مزيانه برشا. اي وقتاش بديت تبني في المشروع المهني نتاعك يعني ما وقتاش بديت تخمم في المهنه ولا كملت الباك قريت وقتاش تكونت هالفكره عندك؟ دونك انا كملت الباك نتاعي باك تكنيك ومن بعد تعديت عملت ليسونس ابليكي اون جيني ميكانيك مانتونونس اندستريال. دونك من بعد قعدت نخمم بيني وبين روحي اسكو نمشي نخدم ولا نكمل نقرا. مشيت مثلا دي سوسيتي حاجات كي من بعد قالوا لي مثلا لقيت صعوبات فك حكايه قول لي تكنيسيان سوبيريور. دونك علاش خدم فيك تكنيسيان سوبيريور تخدم باك ومن بعد نشوفوا كيف. قلت نكمل قرايتي ونقدم القدام. دونك قلت كي نكمل قدام. دونك حبيت نمشي نقرا في دومين اخر زيد نتوشي مثلا اون اوتر سبيساليتي كيف مثلا الاشياء سبلاي تشين اللي هي مثلا زاد تنجم تكون توشي كل دومين تولي دومين لوجيستيك يجي يكون فيه ميكانيك يجي يكون فيه دوتر شوز. الاختيار الثاني نتاعك بنيته بربي طبعا يا سليمه نطلب تعليقك يعني الاختيار نتاعك الثاني هو اللي بنيته على شو يطلب السوق مش الليسانس الاولانيه الحاجه الثانيه اللي قريتها هي اللي حاولت تقربها اكثر لشنو تطلب الشركات ولا شنو يطلب السوق. يعطيك الصحه. هو سورتو لي سوسيتي هما اللي يخليك تخمم انت كيفاه باش تبني حياتك وكيفاش باش تكمل معناتها. وسورتو زاد انا كنت بعد ليسانس ابليكي تعديت دي اكسبيريونس مثلا مشيت خدمت مشيت نسمع معناتها. دونك كنت افيك معناتها اصحابي وكل شيء
كنت فونداتور تاع كلوب ميني فوت ومشيت عملت دوغري 1 انترينور ميني فوت وعندي جمعيه زاده توا اللي تخدم على روحها دونك من بعد لا تعديت بالجمعيه اللي باش نسميها نادي رياضي بواد الليل كره قدم المصغره دونك بدينا في الشامبيونات كل شيء وفرد مره قلت خلينا نكمل قرايتي وعلاش ليه معناتها نكمل نوصل مثلا في الفي بروفيسيونيل ومن بعد نزيد نعاون جمعيتي ونمشي معناتها خلينا نمشيو بالخطوه خلينا ناخذ تعليق سليمه تعليقك مدام سليمه يعني اليوم انت قلت لنا قد ما نبداها المشروع هذا بكري لمن تتوفر له الامكانيات لمن يعلم انه فما اما في اي لحظه نبداه نجم ننجح فيه ولا اون ان اكزامبل يعني بعد ما قرا وبعد ما تخرج او كونترير هي سي اون ديمارش فيفونت معناتها فيفونت معناتها طول حياتك tu vas le nourrir et tu vas l'enrichir le projet professionnel. ما ثماش une ligne droite tout tracée معناتها واحد ينجم يقرر باش يقرا حاجه ويجرب تجربه في الدومين اللي نتاع قرايته والتجربه هذيك تفيقك اللي انت عندك دوت كومبيتونس دوت كاليتي تخليك tu envie باش تطور حاجات اخرين وعلاش لا تمشي تعمل فورماسيون واحده اخرى effectivement ce qu'il a fait c'est vraiment une vraie démarche personnelle معناتها شاف السوق peut-être شاف روحه شنو اللي يحب وشنو اللي ما يحبش تعلم على روحه حاجات فهق بروحه اللي عنده certaines qualités خليوه il prend confiance en lui باش يقول فوالا نحب نكمل خطوه زايده نحب نكمل فورماسيون وباش نرجع avec plus de moyens donc c'est vraiment une démarche vivante وتنجم نهار اخر تفيق بروحك اللي حاجتك بنوت كومبيتونس وتزيد تطور et tu vas enrichir ton document c'est un document يحكي على حياتك وحياتك تنجمش تكون مسطره من الاول للاخر d'une façon linéaire. هاو عندنا نموذج مختلف شوي محليها اليوم الفارياسيون اللي عنا يعطيك الصحة أحلام خالد عسلامة خالد اليوم يقرأ هندسة لكنه متأثر بوه اللي هو مهندس هاي قالوا سيدي شباب نحب عندي مهندس صغرون زاد انا في الدار يعني لانه برشا اليوم في البروجي بروفيسيونيل بيرسوناليزي العائله تتدخل طبعا نسالك عليه هذايا اللي طبيب يحب ولده طبيب واللي محامي يحب ولده زده يلبس الروبه نتاع المحاماه واللي ابوه مهندس غرمك بيها ولا اجبرك شجعك انك تعمل البروجي نتاعك والا اليوم انت في الاخر كونتينيتي نتاع البروجي نتاع ابوك تحس روحك خالد جوستومون هو ما اجبرنيش مي عطاني ليبرتي باش نختار الشوا اللي نحب عليه اما الحاجه الباهيه اللي معناتها اللي تاني دور اللي كنت نغزر له بعين كبيره كما يقولوا ما عادش تو خلي كنت نغزر له هاي خلينا نعمل لك مشكله مع الوالد اي برمي الحاجات اللي خلوني نحب نتبع معناتها الدومين تاع الانجينيوري كي ديتو هو والكارير اللي عملها والباركور اللي عمله معناتها قلت يا معناتها علاش نقعد نلوج في حاجه بعيده وركو عندي ان اكزامبل ناجح معناتها قريب لي وعايش معاه كل يوم. On a besoin d'une source d'inspiration باش نعملوا un bon projet professionnel personnalisé. ما يمنعش ما انا عندي ما يمنعش مش خاطر بوك عطاك فكره ولا تحب تتبع جوستومون خطوه بوك ça veut pas dire que c'est pas ton projet. لا عنده forcément sa valeur ajoutée عنده forcément une vision différente des choses اما ينجم يكون بوه sa source d'inspiration علاش ليه كان هو مقتنع اما مش كان يتبع بوه خاطر بوه جبروا قالوا لازمك سي با لو كا نعطيك اكزامبل في جزء من الجينيراسيون تاعي مشاو انفورماتيك خاطر وقت طلع اسم بيل جيتس في منتصف التسعينات اغنى رجل في العالم الناس الكل ولات تلوج عليه وتسال دونك يا توجور اون هكا كيما نقولوا ايدول ولا اون سورس دانسبيراسيون واللي حاير شنو نعملوا له ايدو فرانس هنا مثال كيفاش تنجم تعاون عبد حاير باش يكتب ان بروجي بروفيسيونيل بيرسوناليزي ما يعرفش متطلبات السوق يجيكم في سوسه في صفاقس ولا هنا في تونس في اللاك ولا في لي جورني بورت اوفيرت اللي باش نحكيو عليهم ان شاء الله من بعد شويه في لانفو دو جور كيفاش تنجموا تعاونوا وين يتدخل ايدو فرانس يقول له راهو هاو شنو سوق الشغل طالب في تونس في فرنسا ما نعرفش انا لهنا الغول نحكيو على الغول دي كونسيي لهنا والغول دو كونسيي اللي نحكيو عليه في ايدو فرانس ديما دونك شنو كيفاش نجموا ندخلوا لهنا يجينا لو كانديدا يبدا عنده لو باركور واضح ويبدا عنده بارفوا هاو شنو نحب نخدم وهاو بارفوا انا وين نرى روحي
اسكو نجم نعملها الحكايه هذه ولا لا اسكو نجم نوصل ليدي اللي انا جيت بها ولا لا دونك الغول نتاعنا هنا ندخلوا بالكونساي وريني لو باركور شنو قريت اسكو لي ادكوا ولا لا اوسي فما لي اكتيفيتي بارفوا اللي يعملها لو كانديدا اكتيفيتي اكسترا سكولير نجم يكون عنده اون في اسوسياتيف تري ريش نجم يكون عنده اون في سبورتيف تري ريش اون في كولتورال اوسي تري ريش اللي تنجم تعاونوا باش هو يبني فكرته بون الغول نتاعنا باش نزيدوا نوضحوا له الثنيه راهو لا فورماسيون اللي انت باش تعملها هذه هاو باش توصلك هام لي ديبوشي نتاعها شنو ما هما اسكو تو تو فوا فيها اسكو عندك لي كومبيتونس نيسيسير ولا اوسي يا لي تيست دوريونتاسيون اللي نجموا بهم هما نجموا نخرجوا ابوبري شنو هو لو بروفيل اللي يمشي معاك سولون لي ريبونس نتاعك ولا سولون les compétences نتاعك. ينجم يغلط ان étudiant ولا élève سليمة بالرمضان في صياغة المشروع المهني الشخصي نتاعو تكون عنده مثلا احلام كبيرة ولكن امكانياته مش هيك مش نتاع الحكاية هذيك اسكو كتابة المشروع تعاونوا pour vraiment revenir à la réalité. التجربة ساعات ما تعجبوش ما تجربة ساعات تتهزوا الحاجة ما خير. En fait, الحلم c'est le point de départ. مش خاطر ما وصلش الحلم نتاعو معناتها ماهوش sur la bonne voie. ساعات لو ريف هو اللي يخليك لو موتور باش تقدم وباش تتعلم تكتشف روحك sur le terrain, tes capacités, tes compétences. peut-être تفيق بروحك انت غلطت اما الغلطه باقي منفعه. انا نقول في امريكا لي ميور ديبلوم سي لي زيشيك عندهم ما يخافوش من ليشيك. احنا في تونس عندنا لا كولتور لازمك تقرا تنجح تخرج ديريكت sur le marché du travail تنجح. non or c'est pas ça. tu peux avoir des rêves وما تحققهمش tout de suite. نجم تكون c'est vrai tu as visé حاجه اللي ماهيش dans tes moyens اما ça t'apprend des choses. ça t'apprend aussi à réajuster le tir. donc بالأول تنجمش tu évites tout. le projet professionnel personnalisé ما يعطيكش une vision sur 20 ans, sur 15 ans. يعطيك au moins une envie, un élan. l'élan الأولاني. أنا وين نحب نوصل. شنو الخدمة اللي شاهيها. بعد effectivement تنجم تكون أنت tu as été trop ambitieux, mais tu réajustes le tir. c'est pour ça que le projet il bouge en fonction de toi. c'est pas que نحكيوش على حاجة statique, c'est quelque chose de mobile, de vivant, voilà. et puis les gens qui rêvent أنا نقول بالعكس مثالش كان انت tu t'es fixé un objectif باش تكون ما نعرفش chef d'entreprise à la fin de tes études وتكون حطيت tu t'es fixé la barre trop haut, tu t'es lancé وعملت مشروع وما نجحش المشروع مثالش هذاك على السي في نتاعك c'est une réussite. كي تمشي نهار اخر sur le marché du travail pour te faire embaucher تقول voilà j'ai voulu faire ça j'ai pas pu mais voilà شنو تعلمت. لازمك باقي كي عندك une cohérence وتعرف تفسر وتعرف تقنع la raison pour laquelle tu as fait la chose. tout passe. ونقول ساعات حتى العباد اللي عادوا عام اني ساباتيك ما يعملوا شيء du moment ويعرفوا يفسروها كلاني ساباتيك l'année اللي قعدوا يخموا علاش ils ont échoué في حاجه ويفهموا رواحهم ويprennent du recul sur leur personnalité ils sont beaucoup plus forts après. donc au contraire ماهيش il faut pas voir l'échec comme une fatalité. خذينا une invitée الجمعة اللي فاتت ولا اللي قبلها ما عادش نتذكر سي لاج للأسف اللي خذت عام بعد الباك وخدمت دي بتي ميتيي باش اكتشفت السوق المهنية شنو تطلب شنو حاجتها باش عرفت هي لي كاباسيتي نتاعها باش دبرت شوية فلوس ومن بعد دقت باب القرايه وعرفت يعني ثنيتها وكتبت مليح كيما نقولوا البروجي بيرسوناليزي نتاعها. فوالا اما اليوم نحكيو على دو بروجي. نحكيو على بروجي بيرسوناليزي تاع ديتود وام بي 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 لو بروجي بيرسوناليزي بروفيسيونيل. يتقاطعوا في لحظات معينه والا يكملوا بعضهم سليم. يكملوا بعضهم مربوطين ببعضهم. ولي زيتود لازم يكونوا ان اديكواسيون مع لو شوا بروفيسيونيل. بيان سور واحد اول حاجه باش يخمم شنو يحب يخدم. ما يخممش نحب نقرا تقرا ومن بعد لازمك ديجا تعرف روحك علاش اخترت القرايه هذيك. دونك لو مارشي دو ترافاي لو بروجي كو تو فو فير بوتيت سي ان بروجي كو تو فا فير وحدك. دونك اول حاجه تخمم في البروجي. بعد c'est vivant. Tu as fait le choix de faire des études et pendant le choix de ces études de faire que tu as envie de faire autre chose, tu peux frapper. On a donné un exemple نتاع واحد عامل بوزار قرا بوزار عمل ماركتينغ ومشي يعمل ماركتينغ كيكمل قرايته خدم ماركتينغ واضح ونجح. فهم شكون عمل فارماسي زاد نعرف. voilà je peux donner mon exemple. ولا تي دون ton exemple. سليمة اليوم انت تحكي عن بروجي بروفيسيونيل وقت اللي انت اليوم تخدم
في قطاع غير اللي قريته مثلا. Exactement. Et là, je suis un exemple vivant. Peut-être c'est pour ça l'Istadaouni et du France. Merci pour l'invitation. Mon parcours n'est pas classique. قريت pharmacie باش خديت بخاطر الوالد effectivement parce que notre famille est dans le domaine. كنت باهية في المات والسيونس قريت خديت بخاطرو. En cours de route, bon, j'ai fini mes études, j'ai quand même été brillante كملت قرايتي, j'ai vécu des expériences dans le domaine. من بعد حسيت روحي مانيش مرتاحة, j'étais pas épanouie. ناقصتني حاجة اللي قعدت نبربش. عملت تياتر, عملت كوتشينغ على روحي. je me suis fait coacher moi-même باش نفهم روحي شنو اللي ناقصني, باش مشيت عملت فورماسيون واحدة أخرى في الكوتشينغ. فهمت. Donc et peut-être je m'épanouis dans mon domaine, alhamdoulilah ya rabbi, je suis très bien là où je suis, mais ça veut pas dire que c'est un chemin tout tracé. كون هاريخر مانيش باش نرجع للدومين نتاعي avec d'autres compétences. خاطر الكوتشينغ خلاني تعلمت حاجات d'autres compétences que les études de pharmacie ne m'ont pas apprises. Donc ينجموا بعد نلقى un point de jonction. ما تنجمش تعرف. أنا نقول la vie c'est des expériences et on est le fruit de nos expériences. واحد اللي ما يجربش ما يتطورش. Donc lancez-vous, il faut essayer des choses. واللي ما يخدمش وما يتعبش ما يغلطش. اللي ما يغلطش راهو اللي ما يعمل شيء. وقت اللي تقعد في كرسي ما تعمل في راك ما تنجمش تغلط. راك tu seras parfait mais parce que tu n'as rien essayé خاطرك ما عملت حتى شيء. ما تنجمش تعرف aussi la situation نتاعك اسكو باش تبدلها ولا مش باش تبدلها. باش تقعد غاد هاك قاعد الغادي. على كل تنجم تبدل السيتوياسيون نتاعك كان تمشي دوق بيبان دو فرانس خاطر انطلاقا من نهار 19 و20 عندكم لي جورني بورت ouverte نحكيو عليها أكثر تفاصيل في l'info du jour. L'info campus. طقس مويتي يظهر لي باش واحد يمشي لي جورني بورت اوفيرت. ربي سبحانه عطانا لي دو فرانس على قد قلوبهم. دونك طقس ممتاز هالنهارين اليوم وغدوه ديجا طقس ربيعي مشمس هكا يقولوا في النشره الجويه. بديت لي جورني بورت اوفيرت بيان سور. بديت اليوم جورني بورت اوفيرت لو 19 وغدوه زاده لو 20 غدوه من 9 حتى الماضي ساعه. دونك يجيو بحذنا باش تاخذوا بلوس دانفورماسيون باش تفهموا رواحكم باش تعملوا ان بروجي اللي نحكيو عليه ان بروجي بروفيسيونيل يا ان بروجي ديتود بيان terminé. باش تاخذوا زاده فكره على لو بروغرام دو بورس اللي احنا كنا لونسي اوسي. انا جايين سبقتك انا شويه اما يجيو بحذنا باش تاخذوا فكره على comment aussi bâtir les 3 API qu'on a un projet professionnel personnalisé. دونك لي كوتش باش يكونوا حاضرين باش تكونوا انتوما دونك اولاد وبنات اديو فرانس بالطبيعه موجودين في 3 ولايات كالعاده. في 3 ولايات في تونس وفي سوسه وفي صفاقس. احنا موجودين لي كونسيي دوريونتاسيون موجودين راديكا سور بلاس pour vous donner plus d'informations باش يعاونوكم aussi. كان عندكم des questions par rapport les formations, كان عندكم des questions par rapport les diplômes, كان عندكم aussi des questions par rapport un projet professionnel. شنو هو الروت اللي نجم نمشي فيها باش نخلط je réalise ce projet professionnel aussi. نفسر لكم aussi les démarches pour aller étudier en France. شنو هما les procédures اللي لازم تتعداو بهم. et au moins حتى كان عندك une idée مش pour cette année au moins tu te prépares pour l'année prochaine. فما ديدات نتصور معينين يعني باش الواحد يبدا يحضر فيهم oui bien sûr. C'est le moment. هي الرونتري كان باش نحكيو على اون رونتري الرونتري نتاع موا سبتمبر. من تو تبدا تحضر بيان سور. هو ميم احسبوا سؤال خاطر توا فيفري قلت من نحيا بعيد سبتمبر عند التوانسه راهو تو سبتمبر مازال رمضان والعيد الصغير والعيد الكبير والصيف. بالحق راه وقت اللي هو كان تبدا تو تحضر في ملفاتك واوراقك والاداره التونسيه والكورونا ومشيجه وكذا ان شاء الله تخلط في سبتمبر فعليا نتصور. وي بيان سور. هي شاك بروسيدور تاخذ منك وقت. معناها البروسيدور ساعه اول حاجه باش تخمم انت شنو باش تقرا. اذا باش ياخذ منك وقت بور تونتي تا شانس وتشوف روحك وتجيك اون اكسبتاسيون ياخذ منك وقت. بور بريباري لو دوسيي دو فيزا ابري اوسي ياخذ منك وقت. معناها من الاول لازمك تكون فاهم روحك. امام حتى كان باش تعرف روحك اسكو حاضر ولا لا. حتى كان مش حاضر اكو جو دوا تونتي ما شانس لاني بروشين كان انا حاضر هاكا باش نبدا سنه سا كومونس من توا. فما شكون يبدا عنده ليدي حتى من عام ولا يبدا يحضر لها. اي سا دوموند اوسي de l'argent. Il faut préparer aussi ميزانيه ويعرف روحه. واللي ما عندوش فلوس ما يسالش نعاونوه. بيان سور اللي ما عندوش فلوس هذاك نعاونوه احنا لهنا باش نعاونوه سوا باش يفهم روحه واش يحب سوا اوسي. الجمعه اللي فاتت اون لونسي لو بروغرام بورس دو فرانس. قلنا 200 يورو يستناو فيكم شهريا بالنسبه لطلبه توانسه في فرنسا. وعلى ما يبدو
نجاح كبير على الاقل في لي انسكريبسيون. مازلتوا ما بديتوش تعطيو في قاعد عمليه التخي توا. توا العمليه نتاع الكونديداتور. كونديداتور. لا كونديداتور حنا بدات من لو 12 فيفريي تسكر لو 12 افريل 12/4 وقت الفان دو كونديداتور. ابري لا بروميير سيليكسيون باش تكون لو 10 ماي لو 10 ماي. La première sélection باش تكون selon dossier, c'est-à-dire sur dossier. Donc les critères هما l'excellence. وكان عندك زاده des activités اللي حكينا عليهم extra scolaires. Ça aide aussi parce que ما حاجنا بدي بروفيل aussi. ما لازم يكون عندك رئيس جمعيه مش تقيد ضياء ولا لا. ايوه اسمع. دونك لازم يكون عندك كما قلنا الكريتير الاول هو الاكسلانس دي بون نوت. عندك une vie associative, bon c'est pas obligatoire mais ça sera mieux bien عندك des activités en parallèle et aussi يكون عندك un projet d'études en France pour l'année 2021-2022. Donc هذوما les critères pour se candidater. Candidature تصير على السيت نتاعنا EduFrance www.edufrance.tn. تدخل باش تلقى programme de bourse, formulaire يتعمر et après les documents à rattacher في الاخر. و sélection الاولانيه تصير le 10 mai sur dossier. Après le premier 6 une deuxième sélection avec des entretiens, enfin des jurys اللي باش تعمل قدامهم des entretiens pour vraiment اللي حكينا عليه passer la motivation nécessaire pour aller étudier en France. Non seulement يلزم يكون عندك les documents et l'excellence mais aussi يكون عندك un projet bien déterminé اللي باش تقدموا comme il faut. Et finalement, on va annoncer les gagnants après le 12 juillet. واضح. Juin, je m'excuse. Juin. باهي. هاني جايك بعد ذياب. Tu es intéressé par 200 يورو يعاونوا 200 يورو. نعطيوهم شو؟ نعرف انت لاباس عليك رئيس جمعيه تبارك الله برشا فلوس وجوارات. جست باش نقول لك مانيش انا رئيس جمعيه باش يتغشش رئيس جمعيه. انا تابع المدير. عملنا مع بعضنا 3 من الناس. نحن اخترنا رئيس الجمعيه. عملنا انقلاب احنا على رئيس الجمعيه. بي سيدي بون مي سي انتريسون. عندنا مشكله نتاع وقت سليمه. عندنا مشكله في الكونسيبسيون تاع اي بروجي ديتود ولا بروجي بروفيسيونيل نتاع وقت. يعني اليوم احنا كي نقولوا فيفري وراه من توا يلزم تحضر روحك وتمشي لي بورت اوفيرت وتسال وتعرف شنو يلزمك وان شاء الله يا ربي تخلط تحضر اوراقك وكل شيء السبتمبر. عندنا مشكله نتاع وقت التوانسه اون جينيرال. شو تقصد مشكله؟ سا ديبون. مازال بكري. On n'est pas pressé. En fait, انت والعبد ما نجموش نقولوا d'une manière générale عندنا مشكله نتاع وقت. انت وشخصيه العبد. Et puis l'accès à l'information et du France, les organismes كيف من هكا يخليوا justement les jeunes لازم شكون يبداو راهم. مش عندنا مشكله نتاع وقت، عندنا مشكله نتاع assistance نتاع de l'information. L'accès à l'information c'est parfois le manque d'information. مش ما عندكش كنت تعرف انت اللي عندك ديلي وتحب تقرا في فرنسا tu n'as pas le choix. Donc c'est l'accès à l'information peut-être qui est important. Et ce genre de journée de sensibilisation عندهم قيمة كبيرة pour les jeunes. Donc je pense pas que ce soit un problème تاع نسال انا ما انت هنا باش نتسائل معاك. ايوه بس قد خدمه عندك. خلينا ناخذ اكزامبل. هي قداش قعدت تحضر في الملف نتاعك؟ انا الدوسي بديته نورمالمون من اكتوبر. دونك شوف من اكتوبر نحضر فيه. دونك انا توا 5 شهور. دونك اما اللي ما في بالوش يعمل اللي ما يعرفش لي دوسي لازم 5 شهور يسمع كل نهار الجمعه ما 3 ل 4 قالوا اي اف ام سبيسيال. سي بور سا احنا نعطيوكم لي دات. والا عنده 3 لوكو نتاع دو فرانس في اللاك في سوسه في صفاقس يمشي يدق الباب ما يخافش. يلزم يكون شجاع اللي يحب يعمل ان بروجي بروفيسيونيل. ما يخافش من الباب الاول اللي باش يتسكر في وجهه والباب الثاني يجي نهار ويتحل الباب في الاخر. لازم يكون شجاع ومسؤول سورتو. مسؤول معناتها فريمون ما يستناش شكون باش يجي يدق عليه الباب يقول له هيا تفضل. لازم وحده يكون واعي يكون مسؤول يكون منظم. دونك سي فري كيف قالت قبيله الاخت معناتها احلام لي بارون سون ديريير سون انكور ديريير خاطر كون لو فيو نو ساعات يطلعوا بعد الباك 18 سنه مازالوا صغار. توا ça dépend انت ولا عمرها. ما 18 سنه on peut dire que معهم ما عندهمش la maturité nécessaire باش يكونوا vraiment autonome وريسبونسابل ويقف يحرص على دوسيه وحده ويمشي وحده وبوتيت ما عندوش حتى البيرمي باش يمشي معناتها فهمت. دونك
مازالت مسؤولية les parents elle est quand même aussi importante. Donc on peut pas tout mettre sur le dos des étudiants. ماذا بينا à 18 ans معناتها يكون واحد مسؤول واعي وحده mais il y a le rôle aussi des parents. Je pense qu'ils ont un rôle à jouer في الحكاية هذه. قاو عندنا نموذج احنا باش نحكيو معاهم بعد شوية على الاسوسياسيون. نرجع لك إلى أي مدى كان دور عائلتك مؤثر في اختيارك خالد؟ قال لي ضيفنا اليوم يقرا سيكل انجينيورا متاثر ابوه. سي تون بروجي اللي تحمله اليوم ولا البروجي نتاع العائله عموما؟ مش عيب راهو اي انسان، بالعكس انا ماذا بيا نكون ليدر اي بورتور دان بروجي دو فامي ونكون انا متبنيه. سي ان بلوس بالعكس. نجم تقول كومبينيزون دي دو معناتها بروجي تاع العائله مي ميم فما معناتها توش بيرسونيل تاعي اللي فما سيغتان نيفو نحب نوصل له، عندي دي زوبجيكتيف نحب نخلط لهم. لقيت اللي البروجي نتاع الفامي ونتاعي انا تنجم تقول يمشيو فرد اثنين مع بعضهم معناتها لو ميم ريزولتا، مي سا نومبيش اللي لازمني نخلي بصمتي في ثنيتي في مستقبلي ابريتو باش نصنع وحدي وباش نعيش وحدي من بعد. دونك لازمني نخلي البصمه نتاعي باي طريقه. اليوم الخدمه اللي تخدم فيها في الجمعيات احكي لنا شويه شنو هي الجمعيه نتاعكم، فسر لنا وعلاش حبيت تدق الباب. سي ان بلوس اللي كنتي عندك برشا وقت في الفاك تحب تضيعوا لين ساعات العباد تقول لك علاش العباد هذوما مش يخدموا، وعلاش احنا وقت اللي نكتبوا في البرنامج من الاول اصرينا انه كل جمعه نستقبلوا دي اسوسياسيون في المجال نتاع لي زونيفرسيتي. سي بيان ايتودي باش تفهموا دور واثر. تقول لكم باش تاخذوا بورس ماذا بيكم تكون عندكم اون اكتيفيتي اسوسياتيف. راهو سي ان بلوس كبير برشا. العباد فما عباد تدخل فاك وتخرج ما تعرفش هما لي اسوسياسيون اللي عندهم في الفاك هذيك. لي اسوسياسيون ان جينيرال نرى لي لابور نتاعهم يكون بيرسونيل اكثر، تعلمك الحاجات اللي ما تقراهمش في قرايتك، الحاجات اللي تستحقهم في الكارير نتاعك مي ماهمش حاجات تنجم تقراهم تكنيك كيما السوفت سكيلز جينيرالمون اللي بحق معناتها تستحقهم باش تعيش باش تخدم باش تقدم في الكارير نتاعك، مي ماهمش حاجات موجودين في القرايه نتاعك نتاع كل يوم. دونك الرول نتاعهم نرى اللي هو هذا ابار لو نيتوركينغ اللي تعرفك على برشا عباد تحلك برشا افاق. البروف اللي انا بحذاكم اليوم كان ما دخلتش راني مانيش موجود راني مع الجمعيه نتاعكم تعمل هذا الكل. جوستومون جوست نرجع بيك شويه للتاريخ. الجمعيه نتاعنا هي ليتروازو الانستيتيو دي انجينيور الكتريسيان الكترونيسيان، تعملت عام 63 باغ دي امريكان. اليوم نجموا عندنا نحكيو على اكثر من 400,000 ممبر مونديال وفي اكثر من 160 دوله اللي باغمي تونس. البرانش نتاعنا نحن اللي هي البرانش تاع ليكول ناسيونال دانجينيور تاع تونس تحلت في 2005، اول برانش تحلت في تونس دايوغ. توا زاد من 2005 لتوا فما بلوس كو 35 برانش في لي زيكول دانجينيور في تونس الكل. لاكتيفيتي برينسيبال هي باش تحضر اكثر لي ستوديون للفي بروفيسيونيل، تحضرهم كيلكو سوا سور كوتي كيما قلت لك سوفت سكيلز ولا حتى بار دي فورماسيون تكنيك، دي زيفينمون، دي تشالنج، دي ورك شوب، دي فورماسيون، حاجات اللي يستحقهم في الفي كوتيديان نتاعو، وحاجات اللي كيما قلت لك ما يتعلمهمش في قرايته مي عندهم بلوس كبير على الاخر باش يبني هو شخصيته باش يبني الكارير نتاعو. زاد سليمه تعليقك على كنت تسمع فيه يعني سي تري امبورطون الكلام اللي يقول فيه، خاطر مش يبني نون سولمون شخصيته يبني الثقه زاد في النفس. لي زيكسبيريونس هذوما تخرج ديجا مازلت عمرك 18 سنه وعندك ثقه في نفسك تو بورتور دو بروجي. امك تنجم تقول لك اللي تحبوك، ينجم يقول لك اللي يحب. انت تعرف روحك كالكو بار شنو لي كومبيتونس نتاعك، شنو لي زابتيتود نتاعك، تو لي زا ديفلوبي وحدك. ما تستناش في الخدمه، ما تستناش في لو شوا. دونك سي تري امبورطون في البيريود اللي قبل لو شوا de la formation باش واحد يعيش le maximum d'expérience. Et je trouve que la vie associative c'est un excellent c'est une plateforme magnifique. في برشا مرات كنت جيتي انفيتي كوم جوري بالتالي يعني ما في الانسات دون دي جروب هكا ودي كلوب انجينيورا يعني واختراعات وحاجات تقول يعني بتاتر كان كملوا في قرايتهم برك عمرهم ما يمشيوا للباب هذاك اللي يحل لهم باب ليماجيناسيون. نحكي على لي انجينيور وتونس وامريكا. البارح ان انجينيور تونسي محمد عبيد ايتي لو ليدر نتاع جزء كبير من البروجي نتاع بيرسيفيرونس، المركبه اللي مشات البارح الكوكب المريخ، مهندس تونسي
وراه جزء كبير من الانجاز العلمي هو دونك ما نحبش ندخل في تفاصيل دونك في حكايه الميكانيك وحكايه لي موتور اتسيتيرا بور فير اكثر من 300 مليون دو كيلومتر اون ان انجينيور تونيزيان فرحان بك ان شاء الله نهار نشوفوك سي خالد هكايا دون ان غران شو حلمتك شو البروجي نتاعك شو تحب تكون يعني مهندس شنو وين ترى روحك بعد 10 سنين هاي اعطينا نعمل نشوفوا بعد الكوت سيونس الكلام تاع سليم شنو خلطنا انا تو نقرا ميكانيك جيني ميكانيك هاي كيما محمد عبيد اللي في النزهه بالضبط اي بعد 10 سنين بون بريسيزامون ما نعرفش مي ديما روحي في لو رول دان ليدر في تونس ولا في الخارج؟ جوستومون في تونس. هذا سؤال يتكتب في البروجي بروفيسيونيل بيرسوناليزي وين تخدم لانه اليوم كيف ما تعرف ارقام الشباب اللي قاعد يخرج لبرا سواء باش يقرا سواء باش يخدم الى كبير برشا تتفتح لهم برشا بيبان ساعات ماهيش موجوده في تونس كما قلت انت في البدايه هالبروجي يتاثر حتى بالوضعيه نتاع البلاد هذه تكتب والا نكتشفوه نجم تكتبوا مي لي سيركونستانس يخليوك ما تنجمش معناتها عندك اون فيزيبيليتي سور 5 ans سور 10 ans معناتها المعطيات يتبدلوا تنجم انت تكون عندك اون انفي تقول انا نحب نقرا في فرنسا خاطر نحب نعمل اون بارتي دو ما كارير ان اوروب فهمت تنجم تكون عندك ديجا سيت انفي اما ان كور دو روت تنجم يتحلوا افق في تونس les perspectives تبدلوا donc à tout moment tu peux changer et vice versa معناتها donc بي احنا تفضل سي خالد على البوان تاع ليميغراسيون تاع لي انجينيور لبر اون فيت احنا برمي الحاجات لي سوجي اللي نحبوا نجبدوهم معناتها في لي زاكتيفيتي تاع الكلوب عندنا ان ايفينمون قريب ان شاء الله اللي هو سبا شوف فما سبا في اللي هو ستودنت بروفيشنال اويرنس عاملينه اون كولابوراسيون افيك لي 3 انسات il sera sur le long d'une journée le 7 mars inchallah le lancement inchallah le 24 février le sujet نتاع l'événement هو le rôle d'ingénieur في l'état في الدولة واضح le 7 mars normalement النهار اللي باش نعرفوا فيه تنحى الكوفغ فو وتنحات الكونفينمون والا لا بعد البوب نعطيكم تفاصيل الرقم 1000 شنو ما علاقه الرقم 1000 الشيفر 1000 بايديو فرانس ونزيدوا نحكيو مع ضيفنا اليوم ذياب علي على حكايته على اختياره من عالم الكره من عالم التكنيك الى الدراسه في فرنسا بقاو معنا نرجع لكم بعد البوب أنا مريم البارح في نهار من نهارات خذيت الباك وأنا مانيش عارفة شنو يستنى فيا ولا منين نبدأ مستقبلي. اليوم أنا تخرجت من أكبر الجامعات في فرنسا وحققت حلم كانت تنجم تكون صعيبة ولا حتى مستحيلة. Edu France réalise votre rêve. حابة تحقق حلمتك كيما مريم وتمشي تقرأ في أحسن الجامعات في فرنسا؟ فيش تستنى؟ خذ رونديفو على www.rdv.edufrance.tn باش لان دو نو كونسيي يكلمك ويعطيك كل المعلومات. Edu France ترافقك في الأورينتاسيون لوجمون وحتى دوسية فيزا متاعك. حسن بالواعة يستنى تليفوناتكم على 31 380 ألف. نجيو مباشرة يلا عطينا كجينجل لا باج معنا اليوم في الإخراج. Le chiffre campus. Le chiffre campus 1000 les formations proposées par Edu France يظهر كبير خلينا نفهموا أكثر أحلام معك أنت. Mais le chiffre 1000 est le nombre de formations proposées par Edu France et spécifiquement proposées par nos établissements partenaires du secteur privé. Et ça peut être plus que 1000 parce qu'on a des partenariats aussi en cours. Donc, des formations, plusieurs formations et plusieurs spécialités. Et les موجودين اللي نجموا يكونوا plus adaptés à n'importe quel profil après. Donc, le chiffre 1000, c'est les spécialités et les formations qu'on propose. Et on a vraiment une... يعني هاو سؤال أي إنسان عنده مينيموم بالطبيعة باش ينجم يطلع يقرأ في الخارج كي يجي لدي فرانس بالكوتشينغ باللي تيست دورينتاسيون باللي فورماسيون بروبوزي يلقى ثنية. Bien sûr.
هذا هو ما نحبش عبد يدخل لنا اللي كوم تاعكم بعد تقولوا خساره سو بروفيل n'a pas de match لا il doit trouver son matching كما نقولوا. C'est pas ça. Parfois il gît avec une spécialité. تبدلوا له انتم تحويل وجهه باهي هذاك. C'est pas مش تحويل وجهه mais dans le bon sens. On peut proposer d'autres formations, on peut proposer d'autres spécialités اللي تنجم تكون plus adéquat للي هو parfois ينجم يجيك واحد مش عارف في روحه فما حاجه ينجم يعملها et même مش عارف اللي فما une spécialité تكون plus adéquat للباركور نتاعو ولا plus تكون هي تعطيه une double compétence ولا élargir les compétences نتاعو في une autre spécialité. C'est le cas de Rie aussi. Donc عطينا كيفاش جاكم شنو حاب يقرا Rie هو جاي avec un diplôme de licence en génie mécanique et la formation génie mécanique ou bien industriel mécanique. D'accord. Et la formation qu'on a proposée est la formation en achat et supply chain. C'est une formation très large, une formation qui peut lui donner vraiment des compétences في الدومين نتاعو après qui touche le marché professionnel après. Donc le rôle هذا هو نشوف شنو هما les spécialités اللي نجموا يعاونوا non seulement اللي هي تنجم تكون continuité معناها للفورماسيون initiale نتاعو mais aussi تنجم تكون une autre formation complémentaire للفورماسيون initiale اللي هو عملها اللي تنجم تعاونوا après. ذي قداش تقعد نذكروا انت اليوم معنا ونهار 3 جاي بقدره ربي تسافر لفرنسا قداش يعني مده المشروع الدراسي؟ عامين فما ماستر 1 وماستر 2 ان شاء الله باش نعملهم غاديك في بوردو. بروجي بروفيسيونيل تحب تقعد لغادي تحب تروح شنو ترى روحك بعد 10 سنين؟ نفس السؤال اللي سالته لخالد. البروجي بروفيسيونيل نتاعي هو ماذا بيا نكون انا اللي نعمل البروجي نتاعي انا معناتها مش نكون نخدم في سوسيتي ولا حاجه. ماذا بيا تكون بروجي معناتها انا معناتها اللي عملته فهمتني. دونك ما نحبش نكون عاود نرجع للسوسيتي ويقول لي مثلا كيف ما قلت لك بكري نو التكنيسيان لا وما نحبك لا نحب نكون البروجي نتاعي انا حلمي تحب تكون عارف مش عيب اخو مش عيب راهو مش ما نحشموش تكون فوالا كبر الحلم نتاعك يا سيدي ما سليمه تفضل عاوني تشوف حشمين باش يقول نحب نعمل مصنع ونحب نصنع بروجي. بالعكس اول لو بوين ديبار قلنا قبيله سي لو ريف وسامحني ذكرني خالد وذيه كيف زوزي ولاد دي ليدر دي شيف دونتربريز هذاك ça doit être le point de départ. حتى كان باش تعمل des expériences intermédiaires peut-être ماكش ديريكتومون باش تكون عارف اما تعرف علاش تعمل فيهم عندك هدف في الاخر دونك باش tu vas développer الكومبيتونس نتاع العرف اللي ماهيش peut-être موجوده فيك tout de suite mais اللي انت c'est ta motivation. Donc ça m'a حاجة très importante, ça m'a la personnalité de la personne ou ça m'a la motivation تاعها le pourquoi je fais les choses. علاش نعمل خاطر نحب انا نكون un leader, نحب نكون un entrepreneur. وهذاك c'est très très important de savoir. مستعد للتجربة جديدة سيدي؟ فرحان وبالطبيعه باش تكون فما فرحان وتزيد تكون عندك مسؤوليه راهو مش معناتها لازم تكون انت مسؤول باش تنجم توصل للحلم نتاعك وتنجح بالطبيعه في الباستير نتاعك خاطر راهو براك عائله زاد بابا عطاني معناتها مسؤوليه دونك نكون زاد انا قدها معناتها لازم نكون. وي بربي سؤال سليمه خلينا نختم به ما يلزمنيش نحشم كايتيديون نبني في المشروع نتاعي من اني نسال مختصين من اني نمشي لديو فرانس من اني نحضر دي سيونس دو كوتشينغ لانه se prendre pour la personne qui connaît tout ساعات يغلطني. bien sûr au contraire ما لازمنيش نحشم كان نحب ناخذ المعطيات بكله ما نحبش نغلط لازمني نكون كونترير متواضع ونقول لي ما نعرفش لي دو توت فاسون مازلت كيف خرجت من القرايه ما نجمش نكون نعرف كل شيء ما نعرفش حتى لو مارشي دو ترافاي دونك لازمني جو مو رونسيني يا دي جون كي بونس سافوار مي كي ساف با ان رياليتي تقول باش نقرا القرايه هذيك ما فات ما تعرف عليها شيء من بعد وين باش توصلك دونك لازمك تسال بوتيت حتى تعمل دي ستاج ولا تمشي تحكي avec des professionnels du métier et du France je pense qu'ils font ce genre d'événements وين يخليوك تتعرف على les professionnels باش تحكي معاهم باش تعرف بالضبط شنو هو لو ميتي هذاك تاع سبلاي تشين مش كيف ما تسمع بها كيف ما تحكي مع عبد اللي يخدمها ويعيش فيها كل يوم. دونك سي تري امبورطون. كمل على اللي قالته مدام لي دي فرانس عاونتني راهو البيريود اللي انا قعدت فيها معناتها بيرتوربي ما بين مثلا عطاتني للشوا زاده ورتني شنو الفاكيت نجم ندخل لهم عطاتني دي شوا حسب مثلا السي في نتاعي وشافوني كيفاه معناتها شنو هي البروفيل نتاعي عطاوني دي شوا مثلا فما دي لوجيستيك كومونيكاسيون حاجات اخرى شنو وقالوا لي وين ترى روحك مثلا انت معناتها انا احنا نراوك في ذوما مثلا وانت تزيد
تلوج وزيد شوف دونك اخترت الماستر اللي انا مرتاح فيه. يظل لي اليوم عندك الاكسلانس، نستناو النوتات الاولى نتاعك هاو كملنا الايامات اللي جايه باش تقيد معنا. نذكر هام جدا انه انا في الاخر هالبرنامج كان في حاجه باهيه انه نعاونوا دي ستوديون سواء بالمعلومه سواء نوريهم البيبان اللي تسهل لهم ثنيه الباركور يونيفرسيتير ولا بروفيسيونيل، والا كان فما فلوس زاد. قال الجمعه اللي فاتت قبلها ربحنا دي تيست دورينتاسيون من عند دو فرانس، وان شاء الله الجمعات الجايين ربحوا برشا كادوات اخرين في الجو. حبيت نرجع ونركز معاك في طريقتين اللي مازالوا احلام على البورصه. دونك جوسكو 12 افريل 12 مارس la candidature jusqu'au 12 avril. 12 avril مازال بكري فوالا ما غلطتش. ايوا دونك النوفوتي نتاعنا هذه هي البروغرام دو بورس بور لي étudiants. دونك كيما عملنا لاكومبانيومون نتاع لي كانديدا نتاعنا وكيما عملنا لو سويفي اوسي باش نجم تختار لا فورماسيون وباش نجم بعديك تاخو بون تو رياليز طون بروجي ديتود. اوسي سويفي نتاعنا ما يقفش لهنا، نحبوا زاد نطمنوا عليهم وهما en France. Donc on a proposé le programme du bourse à 200 € par mois durant la période d'études نتاعهم اللي quand même اللي تنجم تخليهم يعيشوا فيها un minimum de confort durant la période d'études. زيادة الخير ما فيها ندم. 200 € وراسك انت عامله برشا زاده. سي خالد ان شاء الله ترجع حذينا نهار من نهارات جانيور ساعه بعد ما تكمل قرايتك، وان شاء الله كيف انت والسيديات وليو لي دو شيف دونتربريز لي دو ليدر دون فو ريفي d'être. نخلي لكم 30 secondes كل واحد. خالد. juste 30 secondes. Merci à l'invitation. سيدي مرحبا بك. وجست باش نفكر بالايفينمون اللي هو سبا ça sera في الانسات le 7 mars. محليه العنوان ريت هذه سي نوتر ترافاي دو ميديا. نعطيك هكا عنوان برا يقول لك الكلوب هذا منظمين سبا الناس كل تمشي. سي دي بون شانس. ميرسي على الانفيتاسيون زاد. ما تنساش التيست بي سي ار نيجاتيف ان شاء الله افون 72 اور قبل ما تسافر. دونك نهار الاثنين نهار الاحد نورمال ما يخدموش في بالي. نهار الاثنين تخلطش نهار ثلاثة الاثنين ياخذ العشيه يحضر العشيه. هاي ان شاء الله شو تهز شويه قضيات هكا بالدار. سي امي بدات تحط في القضيه وتعاود. فوالا ربي يفضلهم لك. الناس الكل سليمه سعيد جدا انك حضرت معنا. فو فيت ليكزامبل دو كوتشينغ اللي انت تقول فيه اي سي تري امبورطون. ساعات هام جدا انه الكوتش ساعات مش يحكي عن خبره وعن دراسه وعن فورماسيون، يحكي على حاجه منه هو عن واقع وحاجه منه هو. يعطيك الف صحه على حضورك. يفضلك يا لاله. احلام خلينا نذكر وقتاش لي جورني بورت اوفيرت بداو اليوم؟ فما جاو عباد جاو اليوم عباد وغدوه ان شاء الله زاد يجي. وكما قلت انت طقس باهي يجاو بحذانا. اوسي جو في انونسي الغانيون تاعنا اللي طلع شنو هو الشيفر. طبيعه مع كل شيفر احنا اون لونس سور لا باج اي دو فرانس نحطوا الشيفر كيلكوز انديس ونعطيو بالطبيعه فرصه باش العباد تربح معنا دي تيست دورينتاسيون. اعطينا الاسم. الاسم سي درية بن جيد حسين. Donc elle a gagné test d'orientation. من عند دو فرانس. من عند دو فرانس تو يكلموها pour plus d'informations aussi. واضح. بربي تحيه مره اخرى لامنه مملوك. فوالا جو سيتري امنه اللي من دو فرانس تخدم في خدمه كبيره معنا. كل جماعه تحيه ليها وكامل ليكيب بالطبيعه. بعد شويه محمد الخماسي في الجزء الثاني من الحوار المثير والمثير جدا. وسائل الاعلام اليوم كل صبحت تحكي على تصريحات العميد هشام المد بنطق رسمي سابق لوزارة الداخلية. كان هذا الجزء الأول. بعد شوية الجزء الثاني إن شاء الله في الدوامة من الأربعة للخمسة. باجة كانت معنا في يعطيك صحة لا باجة. شكرا لك باجة وبنتها صغرونا اللي تجينا إن شاء الله بعد أسابيع. أنا حسن بلوي نسلم عليكم. تحية نو بارتنير ستوديون وكامبوس فرانس تونيزي. إيناس بعد شوية تقدم لكم الميتيو. سي يحيى شكرا لك كان معنا في البرود في الإعداد والأكيب زادة اللي مشيت لدي فرانس صورت لنا ميكرو تروتوار. تنجموا تلقاو الحصه كامله كالعاده على اليوتيوب والباج يوتيوب باج فيسبوك وشين يوتيوب اي اف ام. انا حسن بلوان. السلام عليكم. بون ويكاند. نتقابلوا جماعه.